السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد أشرف الخلق والمرسلين. حنقدم لكم بوراك بصح بدون قلي. Donc عندنا بصل مفروم واجد، هذا ميكسينه في الروبو مفروم واجد. شوفوا عندنا viande hachée، عندنا فلفل، وعندنا ملح. هادو هما المقادير. نحكموا الزيت، حميناها، ندير شوية زيت في المقله، نديرو شوية زيت، نديرو البصله ندبلوها. Voilà، ندبلو البصله. شوفوا البصله ندبلوها في الزيت. Voilà، نقصو النار خلوها تتبل. شوفوا غير يتدبل البصل، نحكمو la viande hachée. ندبلوها، نديرو شوية فلفل، شوية ملح، مكتروش الملح بزاف، شوية ملح، شوية فلفل اسود. Voilà، نخلطو كلش مع بعض ونخلوها تتدبل، يدبل viande hachée. شوفوا نديرو معدنوس، كثروا المعدنوس. انا نبغي المعدنوس في البوراك يجي شباب، اذا بغيتو تكثروا المعدنوس. حشيش مقطع، شوفوا يعطيها بنه نكهة. شوفوا عندنا غلينا جوج حبات بيض و fromage carré باش دوك نسكرفجو دوك جوج حبات تاع البيض نسكرفجوهم. شوفوا سكرفجنا داك بيض مغلي، دبلنا داك ال viande hachée طيبناه. شوفوا دوك نديروه مع البيض مغلي، خلطو كلش مع بعض. Voilà، درنا البيض غير باش يعاوننا شوية في ال viande hachée. تبغي ما ديريش البيض ما ديريش، زعما باش يعاون شوية في ال viande hachée باش يجي زاكي شوية. هذا مكان. Voilà، خلطوا كلش مع بعض وديروا المعدنوس مع ال viande hachée يجي بنين، يعطي نكهة روعه. Voilà، نروحوا لكيفية التحضير. شوفوا ال poulet راه واجد، راهم واجدين، نحلوهم. نحكمو الورقة تاع الديور هادي، نحكمو الورقة تاع الديور ونقسموها en deux، نقسموها en deux. على شوفوا على قسمناها على اثنين. نجيبو assiette، شوفوا باش نجيبو assiette هذيك الورقة اللي حكمناها. Donc شوفوا نتنوها على اثنين هكايا، شوفوا فيها الورقة قسمناها الورقة على اثنين، درناها هكذايا. Voilà. نديرو شوية فخوماج، بعد نديرو شوية حشو. عندنا des fromages carrés ولا عندك تاع ال morceaux ديري تاع ال morceaux. دوك نقسموه على اثنين، شوفوا نقسموه على اثنين، نكترو باش ما تخرجلناش الفشخره. Donc voilà، شوفوا نديرو شوية la farce، نديرو la farce في الحبة. هادو المبتدئين رانا نورولهم، ماشي كاع الناس دير بوراك كيف كيف، كاين يدير بوراك بالبطاطا، كاين يدير، وانا je زعما راني contre بوراك بالبطاطا، ما تاكليها البطاطا en direct خير. Donc من ديري بوراك بالبطاطا ما فيها حتى بنه، donc نديروها en direct خير، ناكلوها خير. والله كلشي راه بوراك بوراك وبطاطا بطاطا، فهمت انايا تقولك ندير لك البوراك بالبطاطا، كل وحده وفي بلاصتها. Voilà حلت. دوك ندخلوها bien منا، شوفوا نديرو نكملو كاع الخطوات، نديروها ما نقلوش هاد البوراك، ما نقلوش هذا نديروه في l'appareil هنايا، نديروه هنا في l'appareil هنايا، نوريكم bien. هاد البوراك انا راح نديروه هنايا باش ما نقلوهش، باش ما بلا زيت. هذا شوفوا نروحو الحبة الثانية تاني نديرو نفس الطريقة، نتنوها على اثنين هكذايا كيما هكذايا، نتنو على اثنين. Donc نديرو morceau تاع فروماج، نديرو morceau تاع فروماج، نديرو la farce، شوفوا نديرو شوية la farce. Voilà donc نبلعو الحبة، شوفوا نطوها، نزيدو نتنيها هكذايا، نزيروها مليح باش ما تجيش محلولة. Voilà شوفوا نتنوها bien، مازال ندخلو هنايا هنا. Voilà ونديروها في المقلاة الهوائية باش voilà دوك نديروها في المقلاة الهوائية، ندخلوها هنايا. دوك نستفو كاع الحبات، نستفو كاع الحبات هنا الداخل. شوفوا نستفو كاع الحبيبات اللي صنعناهم كاع نستفوهم الداخل. Voilà شوفوا un peu de fromage. بتجي هادي، نزيدو هادي بتجي هنا. Voilà درناها بالعرض، شوفوا درناها بالعرض، غلقناها هكذايا وزدناها هكذايا. Voilà دوك نلفوها على بعضها، دوك ندوروها، دوك نلفوها. Voilà voilà شوف بالعرض تبقى احسن بالطول، بالعرض تجي حبه كبيرة، بصح كون ديريها بالطول تجي حبه صغيرة، بصح كيما هكا بالعرض تجي شابه، تجي طويلة الحبة. شوفوا البوراك وجد، ندخلو في l'appareil. درنا مثلثات ودرت مستطيل. شوفوا درنا سيجار، عندنا شوية زبدة، شوفوا نحكمو شوية زبدة، نطلو الحبات كاع نطلوهم بالزبده bien كاع بال fourchette، دوك يدوب من نشعلو هذا يدوب كاع داك الدهان يدوب. من يحمروا من الفوق دوروهم، عاودوا دهنوهم بشوية زبدة. تبغوا ما ديرولهمش زبدة ما ديرولهمش، انا بغيتهم شوية كعارفين بنا. Voilà دوك ندخلوهم هنايا في البراد. شوفوا دوك نديرو الان، بوراك. Ça fait 12 minutes هذيك هي. دوك نديرو deux تاني. دوك تاني معجنات في briquet، بيتزا نديرو في بلاصة البوراك، ما كاش هنا البوراك، دوك نديرو بيتزا 12 minutes هذيك هي. Même pas، هي غير تشوفوها بدات تحمر قلبوهم. دوك نديرو play play، دوك راهي en marche. من يحمروا من الفوق قلبوه، قلعوهم، قلبوهم، عاودوا دهنوهم من تحت تاني وعاودوا ردوهم. هادو هما دوك راهم يطيبوا. شوفوا نفتحوا لي، او ما شاء الله حمار. شوفوا bien، شوفوا كيفاش حمار bien. نقلبوه الحبات كاع نقلبوهم، voilà كيما هكا. نعاودو، حامي حامي، voilà نقلبوهم كامل الحبات، يعني نزيدو نطلوهم بالزبدة تاني من التحت تاني، نعاودو نردوهم صراهم croustillants. راهم كيما غدوة رمضان، من يبقى 5 دقائق الأذان donc تدخليهم، parce que تاكليهم حامين سخونين. Donc في رمضان ديريهم 5 minutes قبل الأذان، تاكليهم حامين و croustillants. راني مقريبيا قلزي قاع مقفل، la grippe ما طلقت حد سنة. Donc شوفوا دهناهم، قلبناهم ودهناهم. هذه ما قلبناهاش، هاد الحبة وقيلا juste ما قلبتهاش، لا هادي لا، ما قلبتهاش. شوفوا مزيان شتا، هذيك ما قلبتهاش هاد الحبه، donc مزيان شتا ما قلبتهاش، خلاص. هادو هما، ندخلوهم نزيدو يحمروا. قلبناهم على الجهة الزاوية، شوفوا راهم طابو، راهم معسلين، شوفوا كيجيو شابين حمارين ما شاء الله. طابو، دوك نديروهم في طبسي، راهم يسخفوا. شوفوا البوراك تاعنا، نرفدو الحبة باش نوريكم. شوفوا voilà، شوفوا كيفاش جات الحبة، شوفوا جات طرية، جا شباب. وشوفوا كيفاش تحسبي on dirait راه قليناه، ماشي والله راهي غير يسخف يسخف bien. تحسبوه مقلي، جا شباب بزاف، جا vraiment يسخف. انا عجبني، ما نكذبش عليكم، عجبني بزاف بزاف. شوفوا la deuxième، شوفوا la deuxième تاني، شوفوا كيفاش نوريكم حبه. شوفوا هاي الشاهي، شوفوا والله لا تحلفوا عليه مقلي مقلي، شوفوا تحلفوا عليه مقلي، حامي سخون. شوفوا راه سخون، خلوه شوية يبرد. Voilà شوفوا كيفاش جانا البوراك تاعنا، جاي يسخف، جاي يهبل، جاي يهبل. ما شوفوا السما، شوفوا زعما بالصحة بالصحة والراحة. شوفوا البوراك تاعنا كيفاش جاي يسخف، جاي يهبل، جا احمر، شوفوا croustillant. سمعوا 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 سمعوا، جاي يطرطق، جا خير من المقلي بألف خطرة. وبالصحة والراحة إن شاء الله. شوفوا الحبة تاع البوراك، شوفوا كيفاش معمرة من الداخل، voilà جا شباب. شوفوا كي جاي croustillant، هاي تقرمش، شباب بزاف، معمر، جا croustillant.